عندك الكاميرا قدامك ناجيه، ماشي شرط الوالدين تاعك، انسان، اي انسان هكا خيرية تقولي له شيء على المباشر. اي انسان. ومن بعد انا عندي شخص خاص، يلا نبداو به. نجمه، واش تقولي لها؟ بنتك ربي يحفظها. معليش، ماشي نجمه. لا لا، هذه نجمه، انا الطلب تاعي. بعدها خلي لك الحرية الشخص. نجمه نقولها ربي يخليك ان شاء الله دايما ضوايا ان شاء الله. إن شاء الله. يا ربي يخليك ليا ولباباك ابو نجمه. ان شاء الله. والشخص واحد اخر تخيريه تقولي له. شخص معزته من معزة نجمه وبنحبه كثير، خويا اللي راهو في حكيمة تغني لنا باش هكذا. يلا حكيمة، وما تغنيش اغنية تزيد. غني. والله ما يسمع ولا. تاع عيد، تاع نسيوهم شوية الدموع. غنينا حاجة. انا اسفه. للعيد. على كل حال. لا بالعكس. مشاعر. بالعكس. غنوا دلالي. يلا.